السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ طلب الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن حال، في اتم الصحة والعافيه. نبداو فيديونا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم خوتي جيت نشارك معكم طريقه نصيب السلاوي باش يجيك بنين وزوين وياكلوا ايا كان، لان السلاوي بالنسبة لهذا الجيل هذا ما تياكلوش. الا بغينا وليداتنا ياكلوه ويجي تنتي رائع ويجيوك مختلف، جربي معايا الطريقة. انا جبت معكم الطريقة ديالي. الطاجين دائما كما كنقولوا حديده ضروريه، بلا حديده ما كيمشيش، تحرق لك. كاين اللي كيقول لك لا ولا بد ما يجيك شوية الحرق، ما كيجينيش الحرق بتاتا، وانا نوريكم في اخر الطاجين ما كتجينيش حرق بتاتا الا درتو الحديدة وطيب على المهل من طبيعة الحال. اما الشنطان راه من طبيعة الحال كتخسر الماكلة. هنا درت البصله بالزيت. السلاوي كيبغي الحلاوة، كيميل لنسمه الحلاوة، والبصله كتميل لنسمه الحلاوة. هنا ديروا بكمية البصله بكمية، انا نخلي واحد شوية مع مطيشه باش نديرو من الفوق لان تيعطي بنا البصله، نتوما تتعرفوا. هنا كما كتشوفوا هنا ديري بانيو، ديري فيه كلشي وتحركي بالاقامه وبكلشي وتستفي، ديري بطريقتي، ديري اللي عجبك، ما كاينش شي طريقه. واخا نجربها معكم، نديرها معكم باش تشوفوا ان رانا فايته معكم دايرة طاجين بشحال من طريقه. الاهم هو قواعد النصيب، ضروري نقليو بسمينه، ضروري يجينا داكشي بنين. انا ضروري كنقلي بسمينه، الا الحاجة اللي ما كتجيش معاها بطبيعة الحال. هنا غندير فلفل اسود، غندير بكمية وحده باش ندير الخضيره وكلشي خطره وحده. تبعوا الطريقة هنا، تبعوا معايا راه المقادير مختلفة. سكينجبير او الزنجبيل، الكركم او الخرقوم عاد، ضروري قريفه، وريقه موسى او الرند، قزبر او الكزبره ناشفة، القرفه مطحونه، نجيب قزبر معدنوس. نخلي واحد شوية باش نضيفو في الاخر. هنا غنضيف الحار، هاد الحار اللي مصوب في الدار غادي الحلاوة، واحد الطيبة زوينة ديال الحار، ماشي رائعة رائعة، ريحه زوينة، غير ريحتها كتعجبني انا. هنا غادي نضيف الماء، كما كتشوفوا. غنجيب الحيمات ديالي، راس الحانوت كيجي بنين في هاد الاكلة. انا راه عندي ممكن بغيتو يبقى خفيف شوية، المهم انا غندير معكم هاد الطريقة باش هذا عويد القرفه وهذا ورقة موسى. هنا غادي نديرو نحيدو البطاطا وغنوريكم واحد، بقاو معايا حتى الاخر باش تعرفوا السر كيفاش يطيب يجي بنين وزوين. ضروري بقاو معايا حتى الاخر باش تعرفوا واحد السر. هنا ها السلاوي. ها هو قطعوه نتوما بالطريقة اللي تعجبكم. انا قطعته بقطع طويل. كما كتشوفوا غتبداي تستفي خضرتك. انا نوريك الطريقة ديالي راه ناجحة باذن الله. انا كما قلت لكم انا موعداكم اللي تبعتني باذن الله كلشي غادي يولي يجيها ساهل وبسيط وبنين ان شاء الله. ما كاين لا عندي انا لا تعكال ولا حتى شي حاجة. كاين شي حويجات خصهم يداروا، والطياب هو المهل. العطريه بالمقدار الصحيح ديالها، ماشي ما زايدة ما ناقصه. هنا نتوما غتشوفوا معايا شنو كندير انا. ضروري تبعوا حتى الاخر، ضروري كاينه واحد المعلومة خصكم تعرفوها، حيت لما عرفتيهاش الطاجين واخا يتنصب بنين ما يكملش معاك حتى الاخر. غنبقى بحال هكا كنزوق شوية سلاوي شوية جزر او خيزو او زروديه، كل واحد والمنطقة اللي كي des carottes، يعني كل واحد والبلاصه اللي كي ينطق بها اللهجة ديالو. هنا كما كتشوفوا كيجي ولا اروع ولا اروع، غير تبعوا الطريقة. بقاي معايا حتى للاخر باش تشوفي الطاجين، تبعي المراحل كما درت لها انا. هنا كما كتشوفي كندير مرة سلاوي مرة جزر، دخلوا القناة، ديروا اشتراك، ديروا تفعيل الجرس، كتبوا لنا شي تعليق ولو عي بصمة ولو غير ايموجي، واخا كي اللي درتو غير تفاعلوا معنا. احنا كنعطيو غير المفيد والجديد باذن الله تعالى، والبسيط والسهل، واللي يشرفك تبركي تفرجي فيه مع ايا كان. شجعوا المحتوى الهادف، شجعوا المحتوى النظيف. الله ييسر امركم، راه بلا بيكم راه ما كاين لا قناة لا والو. صراحة خدمة صعيبة ماشي سهلة. اللي قالك اليوتيوب ساهل قولي ادخل جرب. صراحة انا دخلت جاني صعيب بزاف، ولكن ديما ندير ولفتو بحكم انا اغلبية بوحدي منسى به وناس انا موانسه معاكم. والهدف الاول اللي دخلنا عليه هو المادي، ما شلنا والو. الله يستر الله يتجاوز علينا. اللي باغي الربح من هذا اليوتيوب خاصو يدير الفضايح. ايوا حنا اللي دخل لك ما يديرش حتى مشاهده كاملة، يدخل على شوية ويخرج بحال ما عرفتش شنو دايرين ليهم. والله المستعان. غير تعاونوا معنا، الله يجازيكم بخير، الله يجعلو في ميزان حسناتكم. هنا غادي ندير هاد الشيء الاخر ديالي هنا الميطيشاتي، وهذا كما كتشوفوا غنشد الميطيشه ال cerise. ملي تكون cerise وقيتها استعملوها راه بنينه. هنا عنصر مهم نسيتو اللي هو الملح، ولكن انا منين نسيتوه هنا غنوريكم واش غادي ندير ليه. تبعوه حتى للاخر، مازال اهم خطوة باقي ما درناهاش. الساف والزواق ما غنوريكمش، راه نتوما احسن مني فيه، ولكن المذاق هنا معاكم. صبروا معايا حتى الاخر، ضروري باش ينجح معاك الطاجين. كما كتشوفوا معايا هنا انا غنوريكم الصورة في الاخر، كيبان لي راه ما تيبانش ليكم. نوريكم الطاجين ديالي، هانتوما كما كتشوفوا معايا ولا اروع. هنا غنضيف الملح، كما كتلاحظوا راه نقطة الزيت ما كاينه. هنا كما كتشوفوا غادي نسقي من الفوق. اللي زربانه ما عندهاش الوقت وباغا ديرو باللحم، تسد على اللحم هو الاول في كوكوط يطيب تيقرب ما يبقى ليه والو، وهذيك الساعة تزيد هذا، تزيد خضير تستف في الطاجين وتزوق. واللي عندها الوقت دير الطريقة ديالي انا. كما كتشوفوا معايا الطاجين ديالي دابا ها هو. غنزيد هاد الفليفله من الفوق، واهم خطوة، اهم خطوة مهمة بلا بها السلاوي والجزر، هادو جوج حويجات كيكنزو في الطاجين، الا ما كانوش ما تعتنيتيش بهم مزيان. هنا ما درتش الزيت وما غنديروش حتى يقرب نطفي عليه، غادي نلوح هذيك الزويته بالعود من الفوق، حيت انا كنصب زيت العود كنلوحها من الفوق. اللي غيدير زيت رومية راه يديرها من البديه. كما قلت لكم انا نوريك l'astuce اللي غادي ندير. عندك ميكه بحال هادي، او عندك ورق الزبدة بحال هذا. انا ورق الزبدة راه كنستعملو شحال من خطره حتى كنهرسو حتى ما كيبقاش فيه. المهم عندك ورق الزبدة، عندك ميكه، حلي الميكه غطي، او انا عندي ورق الزبدة. انا غنوريك اش غادي ندير. وانا غنقول لكم علاش. خطوة مهمة هذه بزاف كاع في الطاجين. انت كتشوفي المهل نقصوا عليه يطيب في خاطرو. وهاد الغطا هذا اللي درت دابا انا حاليا بحال هكا، البرد ما غيدخلش بحال شغل طنجره الضغط، البرد ما غيدخلش باش تكنزز ليا الخضرة. الا ضرب الخضرة البرد غتكنزز ما طيبش، واخا تبقى معاك حتى 20 عام. بقاي طيبي فيه طيبي فيه الى ما شاء الله ما غاديش يطيب. علاش؟ لان ضربوا البرد. ردي البال. ورق الزبدة انا عندي حيت متناول، اما ما عنديش كنت غندير بلاستيكه. انسان يمشي على قد جيبو على قد جهدو، ما عندناش نتعلقوا فين نتفلقوا. يلا غادي نوصل لمرحلة الزيت وغنحل معكم ونوريكم ثاني حاجة اخرى. هنا الاضافة الاخيرة هي هاد العنب الكارم البلدي كيعجبني انا. هنا غنحطو من الفوق. راه درت الزيت ما صورتوش، غادي نزيد واحد رشيشه د الملح من الفوق. هنا كما كتعرفوا درنا الخضيره مسوسه صافي صافي. انا راه تقريبا طابت الخضيره، غادي نسد عليه بحال هكا غير يشرب ليا. لان هاد الطريقة غالبا اللي درنا فيها هذيك شوية د الماء اللي درنا فيه الخضرة، هي غالبا كتبغي ما يبغيش الطاجين حتى قطرة د الماء. هنا انا ضفت كديره هذه متقله بها حتى طابت ليا الخضرة مزيان ديال المهراز، انا حيدتها. دابا غنخليه يطيب ويشرب، يكمل طيابو ويشرب. يلا كملوا معايا. يلا بالصحة والعافية. هو غدانا موجود كما كتشوفوا معايا، ها هو. كما كنوريكم ما كاين لا حراق والو ولا حاجة. القياس. شغلنا طيب، كلشي طيب كما كتشوفوا. يلا سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.